السلام عليكم، مرحبا مجددا. اذا بالنسبة للناس اللي ما فهمتش الفيديو الاول، انا درت لهم فيديو ثاني نشرح فيه مجددا مراحل القيام بال résumé، la structure du compte rendu. نبدأ بال compte rendu objectif. Donc le compte rendu objectif comporte deux parties. واش فيه ال compte rendu objectif؟ فيه زوج مراحل فقط، deux parties ou bien deux paragraphes. Premier paragraphe, c'est l'introduction. الفقرة الأولى أو المرحلة الأولى هي المقدمة. تكلمنا، قلنا المقدمة فيها المعلومات حول النص. La deuxième paragraphe, c'est le résumé. المرحلة الثانية أو الفقرة الثانية هي الملخص اللي يهدر على أو يعالج معلومات النص. Donc, la première partie, c'est l'introduction pour présenter le texte, le titre, l'auteur, l'ouvrage, le thème. هذا واش هدرت مسبقا. قلنا المرحلة الأولى هي المقدمة. مقدمة يعني تقديم النص. كيف نقدم النص؟ نذكر العنوان، le titre، الكاتب، l'auteur، l'ouvrage اللي هو المصدر تاع النص تاعنا، le thème موضوع النص، موضوع وليس عنوان، يعني حول ماذا يتكلم النص إلى آخره. ماشي هذو فقط، يعني كاين معلومات أخرى يمكن إذا ذكرهم النص أنتم تديروهم، مثل la date de publication، وقت الصدور تاع هذا النص، la maison d'édition، دار النشر، إلى آخره، حسب النص اللي مدوه لكم. Exemple de canevas، هذا مثال حول كيف تكتب المقدمة تاعك. Donc ce texte intitulé، هذا النص معنون ب، وتكتب نتايا écrire le titre، تكتب العنوان. Ce texte est intitulé، ولا تقدر دير مباشرة le titre de ce texte est كذا كذا. يعني هذه مش بالسيف، مش شرط. Est écrit par، مكتوب من طرف، تكتب شكون اللي كتبه، par le nom de l'auteur ou bien le journaliste، يعني اسم الكاتب أو الصحفي أو شاهد عيان إلى آخره. Dans، écrire le nom du livre، يعني في وين كتبوا هذا النص، هل هو في كتاب أو في مقال صحفي أو مقال تاريخي إلى آخره. Dans، écrire le nom du livre aux éditions. En، في، هنا نكتبو وينتا، l'année de publication. L'année ماشي شرط تكتب السنة فقط، إذا أعطاك اليوم والشهر وإلى آخره تكتبهم في ثلاثة. Voir au bas du texte، يعني هنا قال لك انظر في آخر النص، في آخر النص تلقى المعلومات هذه. Il nous informe, explique, précise le thème. هنا الكاتب واش راه يدير؟ هل هو يعلمنا أو يدعو إلى شيء ما أو يشرح شيئا ما؟ يعني هنا تحدد واش هو موضوع النص. Il nous informe, explique, préciser le thème إلى آخره من المعلومات اللي يمدهم لك، يعني على حسب المعلومات اللي كاينين في النص. هذا مثال على المقدمة ولا la première partie. La deuxième partie, c'est le résumé du texte à la troisième personne du singulier. واضح؟ هنايا واش راح ندير؟ نلخص النص تاعي باستعمال الشخص الثالث اللي هو il، يعني راح نهدر النص على لسان الكاتب. الكاتب واش دار؟ ما نستعملش je، يعني مش انا راني نهدر، ولكن راني نهدر على الكاتب، نستعمل il. Enchaîner avec le résumé en reprenant l'essentiel et en faisant apparaître l'énonciateur et ses intentions, explique, dénonce, rend hommage, etc. واش ندير؟ راح ننظم الافكار تاعي وناخذ فقط الشيء المهم من اللي قالهم الكاتب، مع توضيح et ses intentions, apparaître l'énonciateur et ses intentions، مع توضيح رأي الكاتب وتوجهه. يعني وش راح يدير الكاتب هنا؟ يشرح أو يفسر أو يكرم، مثلا يكرم أرواح موتى إلى آخره. نستعمل هذو الأفعال il. باستعمال il. Il explique le phénomène, par exemple, de l'effet de serre, يشرح ظاهرة الاحتباس الحراري. Il rend hommage aux martyrs, يكرم أرواح الشهداء، إلى آخره. هكذا يعني نستعمل الأفعال هذو مع il. هذا فيما يخص le compte rendu objectif، قلنا فيه مرحلتين فقط، واضح. نروحو ال compte rendu critique, concerne les classes de lettres et de langues étrangères، يعني هذا خاص بال تخصص الأدب واللغات الأجنبية. Le compte rendu objectif et le compte rendu critique ont la même structure, à la différence que ce dernier comporte dans la conclusion une partie commentative. يعني قال لك le compte rendu objectif et le compte rendu critique يشتركون في المرحلتين الأولتين، يعني المرحلة الأولى والثانية اللي درناهم، مقدمة والعرض أو التلخيص، نلقاهم فيهم في زوج، يختلفوا فقط في الخاتمة. الخاتمة كاينة غير في ال compte rendu critique. واش فيها الخاتمة نتايا؟ راح تعلق على النص، راح تعلق على توجه الكاتب، وراح تمد حكم عليه، حكم بالتأييد أو حكم بالمخالفة. كيفاش دير هذا؟ عفوا، راح دير تعليق, un commentaire prenant en charge l'effet produit par l'événement ou les faits rapportés. راح دير تعليق توضح فيه يعني تأثير هذه المعلومات عليك انت، هل أثروا عليك بالسلب أو بالإيجاب، واش هو هذا، واش تفكر، واش هو رأيك حول ما قام به الكاتب. نعاود نرجعو partie commune entre les deux comptes rendus. نهضروا على هنا باختصار الاشياء المشتركه بين النوعين هذو تاع les comptes rendus, compte rendu objectif و compte rendu subjectif. الحاجه الاولى المشتركه بيناتهم هي l'introduction، المقدمه. واش فيها؟ قلنا l'introduction, présentation du texte، نقدموا النص او نعرفوا بالنص تاعنا، معلومات عليه، على النص تاعنا، معلومات سطحيه كما نقولوا، عنوان، كاتب، الى اخره. زائد idée générale du texte، نمدو فكرة عامة حول النص. الفكرة العامة دي نلقاوها في le thème، يعني هو موضوع النص. الفكرة العامة هي موضوع النص، على واش راه يهدر الكاتب. المرحلة الثانية المشتركة بيناتهم هي le résumé de tous les paragraphes du texte, qui est plus long que l'introduction. واش راح ندير؟ راح ندير تلخيص لكل فقرات النص كلها، يعني ما نستثنيش المقدمة. المقدمة نتاع النص راهي خاطية المقدمة نتاعنا. هل هذا مفهوم؟ يعني في التلخيص تاعنا راح نديرو المقدمة تاع النص ونديرو الفقرات والعرض ونديرو الخاتمة نتاع النص، هذو كامل نديرو لهم تلخيص. وبطبيعة الحال هذا التلخيص راح يكون أطول من المقدمة اللي درناها حنايا، واضح. ثانيا la différence entre les deux comptes rendus، الفرق ما بين النوعين هذو تاع التلخيص، قلنا يختلفوا فقط في la conclusion اللي هي الخاتمة. الخاتمة نتاعنا اللي نديروها هنايا، هل بالنسبة للنوع الأول compte rendu objectif ما فيهش خاتمة، بالنسبة للنوع الثاني compte rendu subjectif فيه une conclusion courte، فيه خاتمة قصيرة مختصرة pour le compte rendu critique seulement. إذا نشوف التوضيح مع أخير، قلنا هذه خاصة بال compte rendu critique اللي هو الشخصي وليس الموضوعي. واش فيها الخاتمة هذه؟ فيها impression personnelle، فيها الانطباع نتاعك الشخصي حول المعلومات المقدمة من الكاتب. يعني انت ماكش راح تنتقد الكاتب، مش راح تمد رأيك في الكاتب، ولكن تمد رأيك في المعلومات اللي قدمها الكاتب. هذه باش نكونوا واضحين، واضح. يعني انت مش راح تنتقد الكاتب وتقول ما عجبنيش الكاتب، وإنما تهدر على المعلومات، يعني إذا كان فيها مغالطات، إذا كنت أنت تشوف حل آخر أفضل منه، إلى آخره. هذا يعني شرح آخر للفكرة الأولى اللي مديناها في الفيديو الأول. نشكركم على حسن الإصغاء والمتابعة، وإلى درس آخر إن شاء الله. ما تنساوش ديروا متابعة للحساب وفعلوا الجرس باه يلحقكم الجديد. السلام عليكم.